أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। कल हमने आपको सबक पढ़ाया था पारा नंबर 10 सूरत तौबा आयत नंबर 36 तक। आज हम उससे आगे आपको पढ़ना सिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमन नसीउ ज़ियादतुन फिल कुफ्रि यज़ल्लु बिहिल्लज़ीना कफ़रू युहिल्लूनहु आमन व युहर्रिमूनहु आमन लियुवातिऊ इद्दत ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني من يقول أذن لي ये लाम जो है ये हमज़ा के साथ मिला के और ज़ाल जो है इस वाले लाम से मिला के पढ़ी जाएगी। नून जो आ रहा है दरमियान में ये नहीं पढ़ा जाएगा। मैं यक़ूलु उज़ल्ली वला तफ्तिन्नी अला फिल फितनति सक़तू व इन्न जहन्नम लमुहीततुम बिल काफ़िरीन इन तुसिबका हसनतुन तसु'हुम व इन तुसिबका मुसीबतुन यक़ूलू क़द अख़ज़ना अमरना मिन क़ब्ल ويتولوا وهم فرحون